إيمان الشعب المغربي بباقي الثوابت الأخرى. فرصة لشبابنا للتأثير في الحياة العامة. حزب الاستقلال حزب متشبث بقيم البلاد وباقي في صبابته. حزب الاستقلال بنا ومازال يبنى. حزب الاستقلال حزب نعولوا عليه وعنده ما يقول. الاستقلال حزب منظم. الاستقلال يسير بزاف ديسو لا يسير سلي قدام. حزب بصح ديال المبادئ. حزب الاستقلال مدرسة في الوطنية والمواطنة. حزب الاستقلال حزب الوحدة. حزب الاستقلال عنده برنامج قوي ومضبوط ومتماسك. حزب تكافل. حزب الاستقلال مبني على الصح. حزب الاستقلال حزب الميزان. لذلك وضعوا الثقة ديالكم في حزب الاستقلال. وضعوا علامة على الميزان رمز حزب الاستقلال.